بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. هذه 7 آيات من آيات الله تبارك وتعالى الكونية الخلقية، خلقها وأقامها الله تبارك وتعالى آيات لعباده سبحانه وتعالى، ووجههم سبحانه وتعالى إلى أن ينظروها وأن يعقلوها، وأنها أدلة على أنه الإله الواحد الذي لا إله إلا هو. فبعد أن أخبرنا الله تبارك وتعالى بهذه القضية الخبرية الكبرى قائلا: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، أي معبودكم إلهكم معبودكم الذي يجب عليكم أن تألهوه وتحبوه وتعبدوه هو إله واحد لا إله إلا هو، يعني لا إله حقا إلا هو، فكل ما نسبت إليه الإلهية غيره باطل، وكل إله غيره كذب وزور، وهو الإله الحق وحده، وهو الرحمن اسمه وصفته الرحيم. فمن أدلة أنه الإله الواحد وأنه الرحمن الرحيم خلقه. فأول هذه الآيات خلق السماوات والأرض، وهذا خلق عظيم كبير لا تسعه لليوم عقول البشر مع تقدم علومهم وآلاتهم، فلا يعرفون صنع الله تبارك وتعالى في السماوات والأرض كيف هو، ولا حقيقة بنائه، ولا سعة هذا البناء. والأرض التي هم عليها بالرغم من صغر حجمها وأنها جزيء صغير من هذا الكون العظيم الفسيح الذي لا تبلغه عقولهم، إلا أنهم كذلك لم يبلغوا أسرارها كلها، بل ما علموه منها جزء قليل مما هو من صنعتها الحقيقية وأسرارها الحقيقية وما هي عليه في الحقيقة. ففي خلق السماوات والأرض من الإبداع والإحكام والأسرار والعلم والإتقان مما يدل على قدرة الخالق وعظمته، وأنه الإله الذي لا إله إلا هو. فالذي صنع هذا الصنع العظيم لا شك أنه هو الإله وحده، ولا يمكن أن يكون قد شاركه أحد في هذا الخلق، لأنه لو شاركه أحد وكانت هذه شركة كانت السماوات والأرض خلقها لمجموعة من الآلهة اشتركوا فيها لفسد هذا الخلق. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدت، وذلك أنه لا بد أن يعلو كل إله على غيره، وأن تقوم حرب بينهم، حرب النجوم. هذه الحرب النجوم الحقيقية، فيقاتل كل منهم الآخر ويستقل بما خلق، كما قال تبارك وتعالى: إذا لعلى بعضهم على بعض. إذا لذهب كل إله بما خلق، كل إله يذهب
بما خلقه في ناحية من نواحي هذا الكون، ولا على بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون، سبحان الله عما يصفون أن يكون هناك إله غيره سبحانه وتعالى. ثم واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. وقد بينا بعض ما في هذه الآيات من الدلائل العظيمة على أن خالقها ومقيمها إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وكذلك وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. كنا قد وقفنا عند هذه الجملة من هذه الآية في الحلقة الماضية، وذكرنا أن السحاب الذي هنا قال الله عز وجل المسخر، والتسخير هو تسيير وتذليل وقهر، فسخره الله تبارك وتعالى وجعله في خدمة خلقه سبحانه وتعالى. السحاب المسخر فهو ينتقل من مكان إلى مكان، ينزل ما فيه من الماء في هذا المكان، وهو مذلل حيث يشاء الله تبارك وتعالى سوقه. والسحاب المسخر بين السماء والأرض، وكون بين السماء بين العلو وبين الأرض. ولا شك أن في وجود السحاب في المكان الموجود فيه أمر عظيم يدل على حكمة الله تبارك وتعالى. فسريان وجريان السحاب في المكان الذي هو فيه مناسب تماما للخلق، وآية من الإبداع، نظرا، جمالا، بعدا عن الإتلاف. لو كان هذا السحاب يجري على وجه الأرض لا أزال ما أمامه من ما يمتلئ به من الماء، ولو كان بعيدا جدا لا ندر ماؤه وتشتت هنا وهنا. فجعله الله تبارك وتعالى في المكان المناسب، وسيره وسخره سبحانه وتعالى على ظهر هذه الأرض بحكمة وتدبير عظيم. والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. هذه الآيات التي كل واحدة منها مجموعها، هذه 7 آيات ذكرها الله تبارك وتعالى في هذه الآية الواحدة، الآية المقروءة المتلوة، ترشدنا إلى هذه الآيات المنظورة، وأخبر أنها آيات لكن لقوم يعقلون، لمن يحمل عقلا. أما من لا يحمل عقل فإنه تمر عليه هذه الآيات وهو لا يدري ما الذي أوجدها، لما أوجدها، ما الحكمة فيها، ما مآلها، كما وصف الله تبارك وتعالى حال الكفار فقال: وكم من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وكم كثيرا، وكم من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. ألا ينظر الكافر هذه الآيات، ما خلق الله في السماء والأرض، ألا ينظر الشمس والقمر واختلاف الليل والنهار والبحر والفلك التي سخر الله تبارك وتعالى، سخرها الله لتركب ثبج هذا البحر وتنتقل من مكان إلى مكان. ألا ينظر إلى تصريف الرياح على سطح هذه الأرض، ألا ينظر إلى السحاب والمطر، ينظر إلى كل هذه الآيات، ولكن لا يعلم من سخرها، لما سخرها، ما الحكمة في هذا، ماذا وراء هذا الآيات المشاهدة. إن علم شيئا من حقائقها لا يفقه ما وراءها، كما قال تبارك وتعالى: ولكن كثيرا من الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. ولذلك وصف الله تبارك وتعالى هؤلاء الذين لا يدركون حقائق هذه الآيات، وأن الله هو الذي خلقها ونصبها وأقامها فيما أقامها فيه نفعا لعباده وتسخيرا منه جل وعلا، وأنه لا يقدر على تسخير
يعني هذه المسخرات إلا هو سبحانه وتعالى. وصف الله هؤلاء الكفار بأنهم يعني لا عقل لهم، وأنهم أحط دركا ودركا من الحيوان. قال جل وعلا: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. فهم وصفهم الله بأنهم كالأنعام، وذلك أن الأنعام تأكل وتشرب ولا تدري يعني ما يراد بها، وهؤلاء وصفهم الله أنهم على هذا النحو. قال: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. والنار مثوى لهم في الحقيقة. طبعا هذا جزاء لكفرهم، عنادهم، لإغماضهم أعينهم وصمهم إقفالهم آذانهم عن سماع الحق وعن النظر في آيات هذا الكون. فأخبر الله أنها آيات لكن لأهل العقل. أما من لا عقل له، من لم يستخدم عقله فيما يعني شرع له ونصب له في النظر في آيات هذا الكون ليعرف ربه سبحانه وتعالى وخالقه، فإنه لا يستفيد بهذه الآيات، بل هو أعمى أصم، يرى هذه الآيات وقد يعلم شيء من علمها، كيف تقوم، كيف تعمل، كيف تنتظم، ولكن يظن أنها خلقت هكذا. إذا سئل الكافر إما أن يقول أنها خلقت هكذا أو ينسب خلقها إلى مخلوق. فالنصارى ينسبون هذا الخلق إلى عيسى وهو بشر لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. من أين لعيسى قدرة في أن يضع الشمس في مكانها والقمر في مكانه ويقيم هذه الكائنات في مكانه ويعلم ما في البر والبحر؟ هذا أمر لا يقدر عليه إلا الله، الإله الخالق الذي لا إله إلا هو ولا شبيه له، ولا يمكن أن يكون بشر مثلنا ولا مخلوق، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. فهذا من العمى. وكذلك من يعبد ما يعبد الملائكة، يعبد حجر، يعبد شجر، يعبد بقر، يعبد ماذا يملك هذا الذي تعبده من هذا الكون؟ هل أوجد شيء؟ أفمن يخلق كمن لا يخلق؟ أفلا تذكرون؟ فهذا الكافر إما أنه منكر للخالق إنكارا كليا، هذا نوع من الكفر، وإما أنه متعلق بإله باطل من هذه الآلهة الباطلة ينسب لها النزاهة وينسب لها النفع والضر، والحال أنها ليست لا تنفعه ولا تضره، ويدعوها من دون الله، ويجعل أشرف الأعمال، أشرف أعمال الإنسان من الوله والحب والسجود والركوع والصلاة والنذر، أشرف أعماله وهي العبادة، يجعلها لهذه المخلوقات الضعيفة الفقيرة التي هي في ذاتها يعني مفتقرة إلى غيرها، بل مفتقرة إلى الإنسان الذي يعبدها. يكون هذا الصنم هو من صناعة الإنسان، فالإنسان هو الذي تفضل عليه وهو الذي بناه وهو الذي نصبه والذي أقامه، ثم بعد ذلك يسجد له ويعبده ويرجوه ويألهه. كيف تأله ما تعبده أنت؟ أنت الذي ما تخلقه أنت الذي خلقته، كما قال إبراهيم لقومه: والله خلقكم وما تعملون. قال: هذه آلهة ما تنفع شيء، هذا الذي تعملوه أنتم خلقتموه بأيديكم ولا يملك، أنت الذي تملك نفعه وضره بمعنى أنك تقيمه، تطعمه، تسقيه، تمنع عنه الأذى. كيف تعبد من أنت تتفضل عليه؟ المفروض أن يكون الإله الذي تعبد هو المتفضل عليك، هو الذي أوجدك، هو الذي يحييك، كما قال إبراهيم لقومه: أفرأيتم ما تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين،
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. فهذا هو الذي يستحق أن يعبد. أما غيره فلا يملك شيئا، لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا فضلا عن أن يملكه لمن يعبده. فالله يخبر بأن هذه الآيات آيات اللي هي الدالة على أنه الإله الواحد، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ثم يقول هذه آيات تدل على أن إلهكم أيها الناس إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وذكر الله تبارك وتعالى هذه الآيات وقال هذه آيات، قال لآيات لقوم يعقلون، لهم عقل يعقلون به. أما مفهوم هذا أنه إن لم يكن لهم عقول يعقلون بها فإنهم بالنسبة لهذه الآيات عمي بكم صم، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن عمي بكم صم، فهم لا يعقلون. ثم بعد هذا، بعد أن بين الله تبارك وتعالى أنه الإله الواحد خبرا وبرهانا ودليلا، وجه بقى إلى الشرك حتى نرى أين يقع هؤلاء المشركون من العقل. قال جل وعلا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله ثم قال جل وعلا والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. ومن الناس يعني بعض من الناس من يتخذ من دون الله أندادا. يتخذ، الاتخاذ هنا اعتقاد وعمل بمقتضى هذا الاعتقاد من دون الله غير الله تبارك وتعالى، أندادا يزعمهم أنهم أنداد لله، هو اتخذه ند لله، والحال أن الله ليس لله ند. في الحقيقة هو الواقع ما لله ند. الند هو النظير الشبيه، فالله لا ند له، بمعنى أنه له نظير مشابه مماثل، لا، ليس لله ند سبحانه وتعالى شبيه أو نظير أو مماثل، بل الله هو الإله المتفرد بأنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، لا ند له لا في ذاته ولا في صفاته. فالله لا شك أنه لا إله يماثله سبحانه وتعالى ولا يشابهه، ليس هناك موجود في كل الوجود له صفة الرب تبارك وتعالى. ومن ذلك أنه ليس له ولد وليست له زوجة، لأن الزوجة لا بد أن تكون نظير لزوجها، والولد ابن الوالد يحمل صفاته، أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. الله لا ند له سبحانه وتعالى. هؤلاء الناس اتخذوا من دون الله أندادا، أنداد لله هم اتخذوهم لكن ليسوا على الحقيقة. أنداد بعض هؤلاء الناس اتخذوا لله أندادا في الذات، قالوا ذاته كما قالت النصارى في المسيح ذات المسيح ذات الله تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، وبالتالي صفاته صفاته، يعني اعتقدوا أن صفات المسيح هي صفات الرب، خالق يخلق يرزق يحيي يميت يهيمن على هذا الكون يدين الأحياء والأموات، فاعتقدوه على هذا النحو. أو الذين عبدوا الفرعون عبدوا النمروذ، فقد أعطوهم صفة الخلق والرزق والإحياء والإماتة، ادعاها الشخص لنفسه ثم وجد من يشيعه على هذا الأمر، كقول فرعون مثل لقومه قوم ما علمت لكم من إله غيري، وقول نمروذ أنا أحيي وأميت، ووجد من يشيعه على ذلك إلا ما قام إبراهيم.
في وجهه وقال له فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب ليبين كذبه في ادعائه الربوبية والألوهية. أو بعض الناس تتخذ أنداد لله، أنداد في الحقوق وفي العبادة، هو يعلم أنه ليس نظير لله في الذات وفي كل الصفات، ولكنه يعطيه ما يعطي الله من العبادة ومن الطاعة، فهنا اتخذوا ديت. والله بين أن هؤلاء الذين اتخذوا من دون الله أنداد، يعني مثلا الذي عبد الشمس والقمر قد لا يعتقد بوجود الرب وأن الله اللي خالقها، لكنه يرى أن هذه إله يعبد وأنها فيها نفع ويتأتى منها مضرة ولذلك يتقرب إليها، أو الذين عبدوا الملائكة. هنا يبين الله عز وجل أن هؤلاء الذين اتخذوا من دون الله أندادا، يعني في اعتقادهم أنهم أنداد لله، قال جل وعلا يحبونهم كحب الله. الحب أسمى مشاعر وأعمال الإنسان، وهو ميل للقلب نحو هذا المحبوب، وامتلاء القلب من يعني الشعور بالانجذاب ونحو والميل نحو هذا المحبوب. فأشرف أعمال الإنسان والحب، حب العبادة فيه تعظيم ووله وقد يكون تحير في الكنه ورغبة هائلة، لأن هذا المحبوب المألوه يرى من يحبه أن بيده النفع فيميل إليه قلبه، وكذلك يرى أن بيده الضر فيحبه محبة كذلك من يخاف منه ومن يرى أنه يدفع عنه يعني الشر والضر فيألهه. يحبونهم كحب الله، يعني هؤلاء الذين اتخذوا أنداد لهم ظنهم أنهم مماثلون لله في الذات والصفات أو في الحقوق كالعبادة، قال جل وعلا يحبونهم، يحبون هؤلاء الأنداد كحب الله. كحب الله يعني كما يحب الله، فالله يحب حب عباده، وقد جعل الله تبارك وتعالى هذا من أشرف العبادة أن يحب، فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. فالله الإله الحق سبحانه وتعالى يعبد حبا ويعبد رغبة ويعبد رهبة، هذه مشاعر القلب، ويعبد توكلا ويعبد إنابة ويعبد خشية، هذه كلها مشاعر عبادة نحو الإله الحق سبحانه وتعالى. فالله يعبد بالحب، المؤمن يحب والله تبارك وتعالى حب العبادة. طبعا بيختلف حب العبادة عن حب الشيء اللي شهوة، كما يحب الإنسان مثلا يعني ما يشبع رغباته من الطعام والشراب والراحة والأمن والسلام والزوجة وسائر المحبوبات والمستلذات والمشتهيات. هذا نوع من الحب، حب ما يشتهيه الإنسان وما يأنس به وما تقر عينه به مما يحقق له المتعة يعني في هذه الدنيا. أما محبة العبادة فهو أعلى من هذا. محبة العبادة المحبة لله، محبة شوق إلى لقائه، محبة إجلال وتعظيم لأسمائه وصفاته العلى، محبة جميل، وذلك أن الله هو المتفضل على العبد بالخلق بالرزق بالتقدير. فجميل الله وإحسانه إلى عبده
لا يمكن مكافأته، وهو سبب إعطاء العبد كل محبوب من محبوباته في الدنيا، فالله هو رازقه، وهو الذي يعطيه كل مشتهياته وكل رغباته. فإذا كان الإنسان يحب الماء ويحب الأولاد ويحب الزوجة ويحب ما يعني يشبع غريزته ويقيمه ويحييه، كلها من الله تبارك وتعالى. فكل هذه النعم من الله تبارك وتعالى، فالله يحب لإنعامه وإفضاله، فيحب لذاته، يحب لإنعامه وإفضاله سبحانه وتعالى. هذه محبة العبادة، وهي أشرف أعمال القلب وأشرف العبادات. يخبر الرب تبارك وتعالى بأن من الناس ناسا يعطون غير الله هذا الحب الذي هو حب عبادة، وهذا يعني إجرام فظيع وجهل وكفر شنيع. كيف يعطي المخلوق أو العابد مخلوقا، هذا المخلوق لا يملك نفع نفسه ولا ضره، ولا يملك نفع من يعبده، فضلا عن يملك لعابده النفع والضر، يعطيه ما يجب أن يعطى لله خالق السماوات والأرض. هذا جريمة كبرى. الشرك أكبر الجرائم إن الشخص يتوجه بمحبة العبادة للشمس، للقمر، للنجوم، للملائكة، لشجر، لحجر، لأي إله غير الله تبارك وتعالى، مهما كان هذا المخلوق شريفا كعيسى أو كمحمد صلوات الله والسلام عليه أو كالأنبياء. هذه مخلوقات شريفة شرفها الله وكرمها بالرسالة وبالإيمان وبالهدى، لكن أن يعطى المخلوق ما يجب أن يعطى الله، ويعطى أشرف الأعمال الإنسان وهو المحبة يعطيها للمخلوق، هذا أمر جريمة. فعرض الله تبارك وتعالى لما يعرض لنا القضية على هذا النحو كأنه يقول انظروا الجريمة الكبرى. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. كيف يكون هذا؟ كيف يتأتى هذا؟ كيف أن يتخذ أناس يجعلون لهم إله غير الله يحبونه كما يحب الله، كما ينبغي أن يحب الله تبارك وتعالى. جريمة كبرى. ثم جاءت هنا جملة اعتراضية في الآية قبل المسير في السياق وبيان حال هؤلاء المجرمين المشركين. قال جل وعلا والذين آمنوا أشد حبا لله، الذين آمنوا في محبتهم لله أشد من محبة الكفار لآلهتهم. فالذين آمنوا يحبون الله تبارك وتعالى حبا عظيما، بل إن من محبتهم لله تبارك وتعالى يقدمون أرواحهم وأنفسهم. فالمؤمن يقدم أغلى ما عنده روحه وماله لله تبارك وتعالى، ويستعذب الآلام في سبيل الله سبحانه وتعالى. ده المؤمن الحقيقي. والذين آمنوا أشد حبا لله. فالآلام والمحن والفتن التي تأتيه ويعلم أن فيها رضا الرب تبارك وتعالى يستعذبها، يرى أنها عذبة وحلوة وجميلة لله تبارك وتعالى. فالمؤمنون في محبتهم لله لا شك أنهم أعظم من المشركين في محبتهم لآلهتهم. ثم بعد ذلك ينتقل السياق إلى جريمة هؤلاء الذين أحبوا آلهة اتخذوهم أندادا من دون الله وأعطوهم أشرف عمل للإنسان وهو المحبة، محبة الألوهة والعبودية، أعطوها لهذه المخلوقات. قال جل وعلا بعد ذلك بين حسرتهم ولو يرى الذين ظلموا. هذا ظلموا هنا ظلموا وضعوا هذه المحبة في غير موضعها،
والظلم وضع الشيء في غير محله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب، يعني حين يرون العذاب، عذاب يوم القيامة، أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.